مطعم ايام زمان الشهير. اليوم راح تكون تجربتنا يمه، تعالوا وياي. اهلا وسهلا، هلا استاذ عزيز، تفضلوا عيوني، شنو حابين توصون؟ شنو عندكم انتم؟ عندنا مشاوي بانواعها، لحم ودجاج، عندنا الشرقي وعندنا الغربي. صالة المطعم تعكس ذوق المكان واهتمامهم بأدق التفاصيل. من تدخل تحس براحة، نظافة وخدمة تفتح النفس. في البداية نجيب لكم اسلوب الضيافة. والمقبلات تنزل لك بهذا الشكل ويا كل طلب راح تنزله. هاي اطيب خبزه اللي تاكلوها بالسمسم والزبد يم مطعم ايام زمان. كل لقمة من مقبلاتهم معمولة بحب وذوق. مقبلاتهم فد شي فخامة، كلش طيبة. واليوم راح اسوي لك طبخنا المميز اللي هي صينية الوليمه، يجي بيها كباب دجاج، كباب لحم، تكه دجاج، تكه لحم، كباب باذنجان، ونمسحها بالخاص مالتنا، شغل مطعم ايام زمان. واكيد اطيب صينية راح تجربوها بمطعم ايام زمان. هاي صار الدور الطبق الرئيسي، هاي الخبز الحار. شوفة الصينية ترد الروح. طبق كل انواع المشاوي يكفي 5 اشخاص. نكهة الكباب باللحم العراقي تخبل. الاجنحة ماخذة ريحة الفحم واستوائها جدا صحيح، صاير فد mix رهيب. ويا سلام على كباب الدجاج، يذوب بالحلق. وكلش حبيت تتبيلة صدر الدجاج واستوائه، والمعلاق والتكة والعرايس، شغل متعوب عليه ودرجة اولى. مكان مرتب واكلهم كلش طيب وعندهم خدمة توصيل شارع فلسطين مجاني داخل الرصافة 3000 دينار. تعال لكم العنوان. اليوم كنا يم مطعم ايام زمان الشهير، عنوانهم بغداد، شارع فلسطين، مجاور تقاطع الموال، مقابل جامعة المستنصرية. انتظروني في فيديو جديد، تحياتي.